ده مدرج اسمه مدرج كاسكيد. ده يعتبر من المعالم المهمة اللي موجودة في أرمينيا في العاصمة يريفان. المدرج ده هنطلعه مع بعض. المفروض بنطلع مسافة كبيرة، وكمان بعد ما بنطلع في آخر المدرج ده وكده بنشوف كل العاصمة من فوق، وده يعتبر من أهم المعالم اللي موجودة هنا، ومعلم تاريخي ومشهور جدا في يريفان. هنطلع كده ونشوفه مع بعض ونصور على قد ما نقدر كده.
مكملين. شكله كده مقفول وفي اعمال صيانه، اللي هو فيه تمثال كبير